السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. صلوا على النبي. يا الله يا الماجد رفيع الشان، من بين خلقك مكرم الإنسان، وبعزتك شاعت رسالة أحمد وطاحت عروش الكفر والطغيان. ونطلبك يا رب البشر تكفينا شر الهوى والنفس والشيطان، وتحفظ ديار المملكة والقايد وتصونها من طمعة الخوان. في حفل ضباطك حطان مسخر بيوت شعر وقعها رنان، سكت الركايب في عجبكم عاني من ديرتي وبها لخشم العان، سكت الركايب والبيوت الندر لعيونكم يا لابتي قحطان. سلام يا جمع كبير شانه، من شاعر يسهل سهيل حصان، من عقبها يا مرحبا ترحيبه ممزوجة بالورد والريحان، بضيوفنا اللي حاضرين المحفل حفلك حطان موسعة الأكوان. قحطان ربعي دولة في دولة، جمعك حطان يرجح الميزان، أهل المراجل والسلوم العليا وامجادنا سارت بها الركبان. قحطان في نحر المعادي حربه، ويلم من هو في نحا قحطان اللي لذبوا في سروج القرح اهتزت الضلعان والوديان. يا حي جمعانا ويا ما شاء الله، والله مع اللي يرفع البنيان، والليل هذا بالبواسل نفخر اللي حموا برواحهم الأوطان. ونبارك لضباطنا ونهني درع الملك والدار والإيمان، مبروك يا ربعي حماة الملة، والله يقويكم على العدوان. هذا الوطن واجب نوقف دونه، وحب الوطن يجري مع الشريان، نحمي حدوده عسكري ومواطن، وكبارنا وصغارنا الشبان، من بحرها لبحرها لسكاكا ومن الشمال الياورة نجران. يا ربعنا ترى التكاتف عزة ولا التشتت والجفا خذلان، والمملكة بإخوان نوره تبقى أرسى على البيدة من الضلعان. تحكم بشرع الله وشرع محمد، ما هو بشرع فلان ولا فلان. بعض الدول دستورها متبدل، والمملكة دستورها القرآن. والله يعز المملكة بقيادة سلمان ومحمد ولد سلمان. سلامتك.